والمدد المدد يا رسول الله، واسقنا بالمدد يا حبيب الله. والمدد المدد يا رسول الله. كنتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير يا رب، ويلقاكم هذا الفيديو بتمام الصحه والعافيه نتوما وافراد الاسره ديالكم. اليوم نهار جديد وفيديو جديد كما كتشوفوا ان شاء الله يا ربي تنزل في قناتي اللي هي قناتكم قبل ما تكون قناتي. البنات ما بينتش معكم وجهي احتراما لولدي، راه هو في مركبه في ظهريا البنات، وبغيت نشارك معكم واحد العصير صراحه اللي كيجي زوين بزاف وخا البرد البنات، وانا غادي نحضره وقلت نشاركه معكم ان شاء الله. علاش لا؟ المهم كما كتشوفوا اليوم عندي حامضه، غادي ندير منها واحد العصير نخرج منه كميه حامضه، غادي نخرج منها يطرون تاع العصير ان شاء الله يا ربي، وقلت نشارككم مع المتتبعين ديالي. علاش لا؟ الا عجبتكم قناتي ما تنساوش خصكم من البارطاج ولي لايك وشي كومونتير يكون زوين ومحفز، وجزاكم الله خيرا فضلا ليس بامرا. كما قلت لكم المتتبعين واللي اول مره غادي يشوف قناتي ما تنساونيش من واحد اللايك وواحد ابوني، وضغطوا على زر ليصلكم كل جديد، وندوزو ان شاء الله يا ربي ونبداو لا فيديو ديالنا بالدعيوات. مالك من ضحك كضحك اسلام جالس على الضحوكات، ندير له بعدا السكاته في الفم ديالو باش ما يبقاش البنات يبكي ليا. كما قلت لكم نبداو الفيديو ديالنا بالدعيوات كالعاده. اللي مانيش امنيه يا رب اللهم تعالى يحققها له، اللي كيتسنى الدريه الصالحه تنقول يا رب الله يجعل له ربي الدريه الصالحه وله لا يحرمه يا ربي. اللي مريض اللهم تعالى يا رب يا ربي يشافيه ويعافيه، واللي ميت ليه الوالديه كنقول لهم الله يا رب يرحمهم ويجعل مثواهم الجنه ويرحم الاب ديالي يا ربي. واللي عنده شي صحابه الله يجعل ربي يفرجيها عليه وعلينا وعلى جميع الامه الاسلاميه، ويرفع لنا ربي هذا الوباء ويرحمنا ربي برحمته. واللي كيتسنى ما يديها الحنه او ما يديها الحنه كنقول لها يجعل ربي يسهل لك في الزوجه الصالحه، وانت اختي الله يجعل ربي يسهل لك في الزوج الصالح. سكت ندوزو الفيديو ديالنا. هنا حبابي عندي حامضه قبل نصليو على اللهم صل وسلم على سيدنا محمد على اهله وصحبه اجمعين. المهم المتتبعين ديالي عندي هنا حامضه، وعندي هنا البنات غادي نرافق معايا طرد الماء والحلاوه على حسب الذوق. المهم البنات نسبق لي وحيت لها هادو هكا. المهم المتتبعين ما ديروش على اللون، هي خصها تكون صفرا بزاف. انا المهم المتتبعين ديالي كما قلت لكم اللون ما تبديوش عليه. انا كنت مشيت فاش هبطت مع اختي للعرس، مشيت عند خالي الفيرما وجبت الحامض، ولكن مازال عنده الحامض ما وجدش البنات، مازال ماشي ما وجدش، واجد تبارك الله الخير سيدي ربي. المتتبعين ديالي كما شفتوا معايا الصداع ديال محمد اسلام، اضطريت باش نحيد الصوت، واخا راني كنت كنتهاود معاكم في الفيديو كنخدم وكنتهاود معاكم، هو راه دايره في ظهري تيدير الشاغب، مالا كتبقى تهضر معاه هو كيضحك مره يبكي، وهو قلت من الاحسن نحيد الصوت البنات حتى نركب الصوت. المهم كما قلت لكم البنات عندي هنا حامضه ان شاء الله باذن الله غادي نخرج منها لتر ديال العصير، وبغيتو ان شاء الله غادي ما نحرقش لكم المراحل. المهم تشوفونا شنو غادي نرافق معاه. المهم هنا عندي حامضه البنات سبق لي وكانت في المجمده البنات، غسلتها حيدت هذوك الزوائد ديالها وعاد نقطعها هكا طرنشيات، وغادي نطحنها البنات مع الماء. وكما قلت لكم الحلاوه على حسب الذوق، كاين اللي كيبغي الحلاوه كاين اللي ما كيبغيهاش، المهم على حسب الذوق. الصراحه تيجي هذا العصير زوين بزاف، وإلا جربتوه واللي مجربوه راه غادي يعرفوا بالله كيجي زوين. وكنتمنى يا ربي يعجبكم هذا الفيديو هذا، وإلا عجبكم ما تنساوش اختكم كالعاده من البارطاج ولي لايك وشي كومونتير زوين ومحفز كالعاده. هنا البنات غادي نزول له دوك العظومه ديالو باش ما يجيوش البنات ما يطلقناش الحروره في العصير. المهم البنات خليكم على فيديو حتى الاخر. المهم الحامضه ديالي غادي نزول لها هاد كما قلت لكم هاد العظم باش ما يجيناش حار، وغادي نطحن الحامضه مع الماء في المونينيكس مزيان ونصفيها. فاش نطحنها مزيان في الخلاط الكهربائي غادي نصفيها من داك القشور اللي غادي يبقاو ديال الحامض، غنخليه العصير هي الماء فقط، هي داك السائل فقط، ودوك داك الشتب نتاع الحامض غادي نحيدو
ونرجع ان شاء الله نطحنو. غادي تشوفوا البنات غادي نرافق معاه بنانه، البنان مع هذا البنان غادي نرافقوا مع العاده مع الحامض. صراحه كيجي زوين. عندكم بنان، عندكم تفاح، عندكم فريز، عندكم خوخلي، عندكم البنات رافقوه معاه تيجي رائع البنات، والله كيجي رائع. المهم البنات انا غادي عندي متواجد عندي حاليا البنان، غادي نرافق معاه البنان. الصراحه كيجي البنات غزال حامضه ومعايا الليطر ديال الماء، حتى بوحديته مع الماء تيجي غزال، والحلاوه على حسب الذوق. المهم متتبعين ديالي غادي نخليكم مع لا فيديو وتبعوا حتى الاخر وما تمشيو فين. وشكرا لكم بزاف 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 على الدعم ديالكم المستمر، شكرا لكم على لي لايك، شكرا لكم بزاف بزاف على لي كومونتير زوينه اللي كتخليو ليا، كنقول لكم شكرا لكم بزاف. تحيه لكم كبيره مني ليكم، وخليكم ديما معايا. وغادي نقول لكم نتلاقاو ان شاء الله باذن الله يا ربي في الفيديو الجاي. وكتبوا لي في لي كومونتير كيفاش جا العصير كيفاش جا العصير. كنحماق عليكم يا اغلى متتبعين، ما تزابيوش. Seni ömürlük düşmezsen ya da sen Seni koydum vicdanın ile baş başa gittim ben Gedişim hiç gelmedi senin üçün xoşa gittim ben Unutuldun sen benim üçün vefasız bir insan Sana yaraşan ile teklidir tek yaşa gittim ben Unutuldun sen benim üçün vefasız bir insan Sana yaraşan ile teklidir tek yaşa gittim ben Geç bir defeli dönme geri o sevdiğin o da sen Unudaram seni ömürlük düşmezsen ya da sen Geç bir defeli dönme geri o sevdiğin o da sen Unudaram seni ömürlük düşmezsen ya da sen bunu bil Göreceksen tenha kalmışsan yanında yoktu o da Benim kadar seni hiçbir adam sevmeyecek bunu bil Göreceksen tenha kalmışsan yanında yoktu o da Benim kadar seni hiçbir adam sevmeyecek bunu bil Git bir defeli dönme geri o sevdiğin o da sen Unudaram seni